السلام عليكم إخواني أخواتي إداريات وإداري الفرق المنضوية تحت لواء عصبة الغرب لكرة القدم. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا باش نديروا واحد التكوين على كيفية تأهيل اللاعبين أو اللاعبات عبر الإنترنت. ودابا إن شاء الله غادي ندوزو باش نشوفوا هاد لا بروسيدور سور أورديناتور. أول عملية كنقوموا بها هو أننا ندخلوا للموقع ديال العصبة اللي هو ligue du Gharb.org. alors من بعد ما كنكونوا داخلين لو سيت، هنا عندنا واحد 3 زيكون هنا في الجنب ادروات، كنكليكيو هنا على ليكون الاولاني باش ندخلوا لو كونت ديالنا. alors كتعطيني هاد لاباج هادي شنو فيها سو كونيكتي بحال ولا كان عندي ديجا مسجل في العصبه ادمينستراتيف وعندي الوثائق ديالي بانني انا ادمينستراتيف في العصبه، ولا كنت جديد مازال ما تسجلت شي وعندي الوثائق ديالي ديتها العصبه، كندير سانسكرير، كندخل لو برينون ديالي و لو نون لو مود باس، جو روتاب لو مود باس و كندخل الايميل ديالي وكنفاليدي. ندخلوا دابا ان كونت كي اكزيست ديجا، عندنا ديجا ان كونت، ناخذ لو كونت مثلا 08 وندخل المود باس. هذا سي لا بارتي ديال الفريق، لان ما عندناش اللوغو ديالو. انا اللوغو باش كنعرفوه سعيد بوطيب جو بونس ديال المهديه. هاد الصفحه هذه فيها بعض المعلومات اللي خصنا نعرفوها. هنا كيعطينا التوتال ديال لي جوور اللي داخلين عندي في لو سيستيم ديال هذا الفريق هذا، وعندي هنا التوتال ديال لي جوور اللي داز لا فيريفيكاسيون ديالهم في العصبه ولي ليسونس ديالهم واجدين، وهنا عندنا لو توتال اللي هما ديال لي دوسي ديال لي جوور اون كور. هنا عندنا اون ترونش لاج من لو بروميي 1 حتى لو 31 12 97. عندنا الحق فيهم، عندنا الحق في 4 ديال لي جوور ندخلوهم في هاد لا ترونش داج على حساب القرار ديال المكتب المديري الاخير. باغ كونطخ هنا كيعطينا ميساج بان اخر اجل اللي باش يوصلوا الدواسات ديال اللعابه وديال لو ستاف العصبه هو لو 15 اكتوبر 2020 à minuit. ندخلوا à notre compte، دخل لو كونت 6 مثلا، هنايا هاد لو بيل كامل كيسالي ب 6، دخل المود باس، هذا لو كونت ديال نادي سابو الرياضي اللي الادمينستراتيف ديالو هو الاخ البودليلي. هنا عندنا معلومات الاسم ديالو، هنا عندنا لو توتال دي جوور اللي مدخل في لو سيستيم لحد الساعه هو 3 ديال لي جوور اللي داخلين دي زيكزومبل، فيهم 0 اللي دازو في لا فيريفيكاسيون لي ليسونس ديالهم واجدين، يعني ما كاين حتى واحد، وكاين هنايا 3 ديال لي دوسي اون كور، يعني 3 ديال لي دوسي يا اما ناقصينهم الوثائق، الصوره ولا لا كارت ناسيونال ولا الجي 5 ولا الجي 6 ولا لو سيرتيفيكا ميديكال. دونك هنايا 3 ديال لي جوور توتال، لي جوور اللي تفاليداو وتفيريفاو وتفاليداو في العصبه كيعطيك العدد ديالهم هنا، و لي جوور اللي مازالين ما دازو شي، ما تفاليداوش ما تفيريفاوش في العصبه، كيكون هنا علاش؟ لان كتكون عندهم شي وثيقه ناقصه. باغ كونطخ كان هاد لا ترونش داج هادي كما حددها المكتب المديري في العصبه اللقاء الاخير، بان اي فريق عنده الحق باش يدخل 4 ديال لي جوور ما بين 94 حتى لو 31 12 97، وهذا الشيء اللي كونترولي او كور لا سيزي ديال لي جوور. ندخلوا لا بارتي ديال لي جوور اللي هي اللي غادي نشوفوا اليوم. الوغ بالنسبه لنادي سبو الرياضي دخلنا هنا 3 لعاب كم، هذا سوني كان تيست. ممكن
لان ربما يقدر يكونوا عندنا بليزيور ديال لي جوور هنايا. ممكن اي لاعب كناخذ لو بين ديالو كنحطو هنايا، اوكي، يعزل ليا بارمي لي جوار اخرين باش يمكن لي نخدم عليه. ممكن ندخل ليه نبدل ليه الصوره ديالو، ممكن ندخل لا بياس ديدونتيتي ديالو، الموديل جي ريكتو، الموديل جي 5 فيرسو، السيرتيفيكا ميديكال، ندخل لو موديل جي 6 وندخل لو موديل جي 6 فيرسو. دونك نرجع ناخذ اي واحد اخر، ناخذ مثلا هذا، ندخل مثلا لا بيس ديدونتيتي ديالو او لا موديل جي 5 اكزومبل. بنفس الطريقه باش كيدخلوا لي دوكيومون، كندخل هنايا كنكليكي كيمشي يجبد ليا دي دوسي اللي عندي، مشي ليكيب عندي هنايا موديل جي 5 مثلا، كنمشي كناخذ موديل جي 5. ندخلو الموديل جي 5 فيرسو، نفس الشيء، كنفاليدي. وهنا عندي لا بوسيبيليتي باش يمكن لي نشوف لو دوسي ديال لي جوار. هاد لو دوسي ديال هاد الجوار هذا بالكود ابار ديالو، بالصوره ديالو، دخلنا له هنايا لي دوكيومون هذاك، دخلنا الجامعه جي 5، دخلنا جي 6. بنفس الطريقه باش كيمكن لينا ندخلو لي دوكيومون بالنسبه لتو لي جوار. دونك غادي هذا بالنسبه لي جوار اللي عندنا. نحاولوا دابا باش ندخلو ان جوار جديد، نزيدو شي لعاب بالنسبه لهاد الفريق. كنكليكي على بلس ان جوار وكنجي هنايا كندخل في ليدي ديالو، كندخل النيميرو د لا كارت ناسيونال ديالو. ندخل مثلا جي بي « 251 522 » كنفاليدي. الوغ في الوقت اللي دخلت جي بي 251 522 كوم نيميرو دا كارت، كيمشي كيقلب في لا باز دو دوني ديال العصبه، كيقول لنا بان هاد اللعاب اللي هو يسير لاسير، ها النيميرو دا كارت ناسيونال ديالو في اليو 23 كان كيلعب مع الكاين في. وغتلقاو هنايا في العوض اللي غتلقاو بان اونغاجي في الديبي ديال لا سيزون، غتلقاو بان هنا الي ليبر. شنو كندير؟ كنجي غير هنا سي دونك، ولا كان عندي هاد اللعاب غادي ندخلو معايا في الفريق ديالي، كنجي هنا كندير اوكي. الوغ بمجرد ما كندير اوكي باش كنرجع للعابه، كنلقى بان هاد اللعاب هذا هو تزاد ليا هنا العسير يسير، ولكن خصني ضروري نعطيه الصوره جديده، ما تكونش ديال السنه اللي فاتت. ندخلو الصوره ديالو فوتو ديدونتيتي، ونمشي نقلب على الصوره ديالو. نرجع هنايا بالنسبه ليكيب، نمشي لي فوتو وناخذ شي صوره ديال الصوره ديالو وندخلها. تشوفوا بان الصوره ديالو هي دخلت هنا. نفس الشيء بالنسبه لي زوتر دوكيومون. بغيت نضيف ان اوتر جوار، كندير بلس ان جوار، غادي ندخل دابا شي رقم A 44 75 17، كندير فاليدي.
الوقت اللي مشى بحث في لا باز دو دوني اللي عندنا في العصبه كيلقى بان هذا موجود سان جوور ديال دي ار جي نيميرو دا كارت ناسيونال ديالو كنكليكي هنا وكيعطيني المعلومات ديالو. ولا رجعت لي جوار كنلقى بان ها هو تا هو زادوا لي هنا كانوا عندي 3 دي جوار في الديبي زدت جوج دابا دخلهم ليا نمشي ندخلو لا فوتو ديدونتيتي ديالو كنكليكي هنا كنمشي نجيب الصوره ديالو من لو دوسي فين دخلت تصور ديال لي جوار ديال هذا الفريق هذا وكنفاليدي. بمجرد ما كنفاليديو كتشوف بان الصوره خدات المكان ديالها نقشي سا بلاص و كنمشي ندخل لي دوني الاخرين. الوغ هنا في الميساج كيقول لك بقات له بياس ديدونتيتي وقال له الموديل جي 5 ريكتو موديل جي 5 فيرسو. اما بالنسبه لهذا اللي دخلنا له جميع الوثائق ديالو كيقول لي لنا هنا دوسي اون كور دو فيريفيكاسيون. دونك فاش كيكون لو دوسي اون كور دو فيريفيكاسيون كياخذوا العون في العصبه اللي مكلف بهذه المساله هذه ديال فيريفيكاسيون الفيريفيكاتور فاش كيفيريفي كيلقى بان جميع الوثائق اللي عنده راه صحيحه في هذه الخانه كيبان له هنا ان كارو فيغ كوم كوا بان العاب لو دوسي ديالو الي كوريكت. ولا كانت وثيقه خاطئه هنا كيبين له واحد لو كارو روج وكيقول له بان مثلا لا بياس ديدونتيتي نون كونفورم او لا الموديل 5 فيه شي حاجه او لا الموديل 6 لان كيلقى حتى لا رومار كتطلع له هنا كيعرف. دونك شنو كيدير دابا هنا لادمينستراتيف كيمشي كياخذ كيقرا داك لو ميساج اللي صيفطو للفيريفيكاتور كيمشي كيصلح الوثيقه وكيجي كيدخلها من جديد وكيولي لو دوسي عاوتاني اون كور دو فيريفيكاسيون لو فيريفيكاتور كيفيريفي لو دوسي ولا لقى لو دوسي صالح راه كيدوزو وكيخرج له هنايا ان كادرون اون كاز verte comme quoi le dossier il est bien il est vérifié la licence ديالو راه واجده. هذا في الحاله ولا دخلنا لا كارت ناسيونال ديال لو جوور ولو جوور كان مع شي فرقه افون في العصبه. دابا نحاولوا باش نعطيو ان نيميرو كوم سا ندير مثلا اس دي كوم نيميرو دا كارت ناسيونال 2500. دونك هنا فاش غادي نفاليدي شنو كيقول لي واش vous voulez créer ce dossier لان ما كاينش شي في لا باز دو دوني ديال العصبه. دونك جو في كليكي وكيعطيني هنا فين غادي ندخل المعلومات ديال هاد اللعاب هذا. اذا غادي ندير هنا اي اسم بالعربي مثلا علي ماسكولين. من بعد كندخل دات نيسونس ديالو كاين جي يعني 10 05 مثلا 1999. لو ليو دو نيسونس ديالو تا هو كندخلو مثلا غابا دي نوت على اللعاب العنوان ديالو لا فيل فين سميتوها لا فيل ديالو و الايميل ديالو التليفون ديالو باش يمكننا نتواصلوا معاه وشنو اش من بوزيسيون فين كيلعب واش غارديان دو بوت arrière gauche arrière droit défenseur central milieu gauche milieu droit milieu avancé milieu axe attaquant axe etc. ولو مايو ديالو شحال كيدير في المايو ديالو مثلا كيدير 15 مثلا نديرو اتاكون نعطيو ال 15. بمجرد ما كندخل هاد المعلومات اللي هما ضروريين هو الاسم والنسب ولو سكس ديال اللعاب ديال الجوار ولا دات نيسونس ديالو. الباقي ممكن ندخلوه فوقاش ما بغيتو مي اللي هو ضروري هما هادو. كنسجل دونك من بعد ما كنسجل كيعطيني هنا بان راه تسجل
في لا باز دو دوني ديال العصبة افيك سوكسي. كنرجع لي جوور اللي عندي كنلقى بان هاد الجوور هو تزاد بالعربي علي. لا كارت ناسيونال ديالو ها هي هنا، الكود بين هو هنا، الوثائق لا بياس ديدونتيتي جي 5 ريكتو جي 5 فيرسو، ولا كان جي 6 دونك راه غادي يزيدها من بعد. بحال لو وقع شي خطا بان هاد اللعب ما خصوش ندخلوه هنايا، مثلا غلطت فيه كنجي كنسوبريميه من هنا، كنكليكي هنا وكيتحيد. هادو ما بقاوش ما فيهمش لا سوبريسيون. علاش؟ لان كل واحد فيهم دخلت له وثيقه. هذا دخلت ليه صوره مثلا، هذا دخلت له لا كارت ناسيونال، لان بمجرد ما كتدخل وثيقه للعاب راه ما يمكنلكش تسوبريمي من لو كونت ديالك. مثلا ولا خدينا مثلا هذا اللعاب هذا كوبي ومشيت نكاليفيه في شي فريق اخر، كاليفيه مثلا ناخذوا هذا شي دي جوار مازال ما عنده حتى شي جوار هنايا. غادي ندير اجوتي ان جوار بلس ان جوار، غادي ندخل النيميرو داك هذا ديجا راه داخل مع سبو، كندير فاليدي. alors هنا كيقول لي le titulaire de la carte nationale AA 7517 est engagé avec le club CAX. donc ما عندناش الحق باش نزيدو، donc le contrôle il est sur place. ما عندناش لو كونترول غير على ان جوور اللي اونغاجي ou non، مي عندنا لو كونترول ميم على العدد ديال لي جوور اللي خصهم يكون في لا ترونش داش. يعني هي ان كونترول سيفير هنايا بالنسبه لا سيزي هنا باش كلشي يدوز في سميتو. سي جامي بدلت لا كارت ناسيونال كان فاليدي، كيقول لي بان هذا ما كاينش في قاعده المعطيات ديال العصبه، ممكن نضيفوه. نفس الشيء كنكليكي وكندخل الاسم ديالو، مثلا السعداوي، مثلا اسم هكذاك رشيد ماسكولا، ندخل لا دات نيسونس ديالو لو 15 مثلا 11 2000. كمل المعلومات ديالو ونسجل. اذا هذا تسجل لينا باش كنمشي نشوف لي جوار كنلقى بان ضاف لينا ان جوار هنايا، ممكن ندخلو لو نيميرو لا فوتو ديالو، كنكليكي هنا كندخل لا فوتو ديدونتيتي ديالو، كنكليكي هنا بي كنمشي نقلب على الصوره ديالو وكنانسيريها كنفاليدي. فوالا هو دابا عنده الصوره ديالو، كتبقى له لا كارت ناسيونال موديل جي 5 ريكتو موديل جي 5 فيرسو. دونك ولا خديت هذا اللي ضفناه هنايا لهذا الفريق هذا اللي هو مهديه، نمشي نبدل نرجع نسبو نمشي نكاليفي هادو الجوار، لان كاينين دي جوار اللي كيجيبوا اللي كيدفعوا دي دوسي هنا ودي دوسي هنا. نقل ديك لا كارت ناسيونال اللي جبت من شي اخرى. دونك هنا بمجرد ما كان فاليدي لا كارت ناسيونال يقول لي لو تيتولار لا كارت est engagé avec le club KBM هي مهديه. دونك ما عندناش الحق باش نضيفوه هنا. باش كنرجعوا لي جوار كنلقاو بان بالنسبه لهاد الكلوب ديال سبو دخل ديجا 6 ديال لي جوار كاليفي، 6 دي جوار اللي عنده في لو توتال ديالهم، 0 جوار كاليفي، 6 جوار اون كور دو كاليفيكاسيون يعني مازال شي حاجه ناقصه عندهم هنا. وزدنا لعاب ولا لاحظتوها زدنا شي لعاب
اللي لا ترونش داج ديالو، لان كانوا عنده جوج قويله، زدنا شي لعاب اللي لا ترونش ديالو جات هنا فهادي، راه نقص ليه واحد. دونك المره الجايه ولا زاد ان اوتر جوار راه يولي عنده زيرو وما عندوش الحق باش يدخل ان سانكيام جوار اللي لا ترونش داج ديالو من بين لو 1 94 حتى لو 31 12 97. alors نفس الشيء هنايا، هذا ما عندوش الصوره ديالو، ممكن نسوبريمي نحيدو. علاش؟ لان ضفتو ولكن مازال ما دخلتلو حتى شي بياس، aucune pièce n'est introduite في لو سيستيم. alors je peux le supprimer comme je peux le laisser. donc نحاولوا هنا نخليوه وندخلوا له الصوره ديالو، ندخلوا الصوره ولا لا كارت ناسيونال ولا اي وثيقه دخلتها، والا كتحيد له ديفينيتيفمون لا سوبريسيون، ما نقدروش نسوبريميو. نتمنى تكون عجبتكم هذا الفيديو هذه واستفدتوا منها. عصبة الغرب راه الاشاره ديالكم باش تجاوب على التساؤلات ديالكم، وجميع ان شاء الله نخدموا جميع ان شاء الله من اجل تطوير كره القدم في المنطقه. والاراء ديالكم كتهمنا، التساؤلات ديالكم ممكن تحطوها في الكومنتار ونجاوبكم عليها، وحنا راه الاشاره. ودمتم في امان الله وشكرا.